يو واش الاساطير، معكم خوكم عبد الرحمن في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو اللي هارب بزاف. درنا واحد ال vlog فين اكبر حديقة ديال الطيور في المغرب الخوت. غادي يكون واحد الفيديو اللي واعر بزاف، اعتبروه vlog بسيط الخوت. فنبداو على بركة الله. هنا على الدخل الخوت كاينه واحد البلاصة واعرة بزاف، دايرين فيها داك راه ما عرفت سميتهم، داك فلامينغو، عاوتاني واحد البط ما عرفتش سميتو، داك الوز، انا نقول لهم البط الوز. والله الا واحد المنظر اللي واعر بزاف اخوت، وخصوصا مع داك الشلال والطويرات كيعوموا، كاين منهم اللي كيغطس، راه واحد المنظر اللي واعر بزاف والله العظيم. زعما اللي بغى يسترخى والله العظيم يبقى جالس قدام هذا المنظر. هنا الخوت هذا سميتو tamarin متلبس، وتسمع سميتو تقول هذا شي واحد كبير ولا شي لعبه، وصغير ورا الخوت، وصغر من المش، وصغر من المش، واحد وصغير ومن سميتو الخوت تقول واش شي حاجة كبيرة ولا، ولكن راه صار عليهم الخوت ال cage واعر بزاف، داكشي ناضي وداكشي منتظم وواعر بزاف. هنا الخوت هادي واحد الطواله دايرين فيها الشجيرات، عاطي واحد الديكور اللي هارب بزاف واعر. هنايا الخوت ها هي الكماله ديال ديك البلاصة اللي دايرين فيها داك البط وداك الوز، بلاصة اللي كبيرة وواعره، ودايرين لهم واحد الحوض اللي كبير شاد واحد التيره. هنا الخوت هذا ال cage ديال النمرة الخوت، اللهم بارك، ترى تبارك الله صح والله العظيم الخوت راه النمر مباشرة زعما في الواقع راه احسن، يعني فين يبان المواقع راه بزاف. شوف تبارك الله دابا كيبان لكم صغير، ولكن والله وشفتيه مباشرة راه واحد الحجم عنده تبارك الله، اللهم بارك، الله الا اللهم بارك. ها هو هذا راه واحد النمير ابيض، وهنا ال cage ديالو شوف واحد ال design ديالو فيه واعر بزاف، ودايرين تما واحد الحوض، يعني داكشي منتظمين ودايرو ناضي. شي تما دوك الكتاكت الصغار هادو هما وليدات ديك النمر اللي اللور، داك النمر الصفر، هادو هما الوليدات ديالو، والد واحد ثلاثة، راه تما واحد جوج حدا ديك الصخرة، واحد راه هو مشكيلي، راه هو اللي بان لكم من اللعب. وشوفهم صغار تقول هادو ما يحركوا حتى دبانه. عندنا هنا هادي واحد النتيوه، واحد النتوه بيضة ديال النمر، وهذا الخوت هذا هو الذكير ديالها، هو تبارك الله تا هو راه ما فضلته قدامكم الخوت، ولكن راه تبارك الله واحد الحجم راه اللهم بارك، راه كنقولوا وكنموت بالضحك، راه واحد الحجم اللي تبارك الله. هنا الخوت عاوتاني واحد الطواله، شوفوا ال design كي دايرين واعر، ما قدرتش نشد لكم طواله اخرى على حساب الناس راكم نتوما عارفين. هنا ما نسميوش هذا cage، نسميوه الخوت تيرا. عندنا هنا واحد المعزه، اسمحوا لي على السميات، راه عندهم واحد السميات راه شكل. هنا واحد المعزه، وهذيك الخوت راه هي ما عرفت شنو هي ديك، بحال الغزالة ولا ما عرفتش، والله الا واحد الديكور واعر بزاف. راه هي تما وراهم الاخرين صغارات، وتما راه واحد هذوك الجواميس، جاموس راهم واحد جوج ما كيتنفنفوش، بغيت نصورهم. ها هي هذيك قربات لينا وانا نشدها، شديتها صورت، ما عرفتش هذه واش غزاله ولا، ولكن غزاله خوت كيقول لك عنده واحد البلايص ما عرفتش اش كيجبدوا منهم مسك ولا ما عرفتش شنو هما، ولكن هذه ما بانوش ليا في واحد كيكون عنده واحد النيوفه في الجباشه. هذه هنا ها هي واحد اللبوءه مكسله الخوت، والحيوانات وحاقدين على الوضعية. وراه هو السبع تما ناعس، بغيت نصورو والو. هنا عاوتاني الخوت واحد الطريقة واعرة بزاف، هنا داك ال cage ديال دوك السبوعه، وهنا داك ال cage ديال دوك الجواميس اللي كنت وريتكم، ودوك ديك الغزالة ها هما عاوتاني تبارك الله. عرفتي واحد الطولة اللهم بارك الخوت، هذا راه كنا كانوا كيعيدوا بهم بنادم، راه الحموم تبارك الله يكفي القبيلة اللهم بارك. ها انتم هنايا عاوتاني هذه التتمة، ها التتمة ديال داك ال cage. هنا واحد ال cage اخر دايرين فيه داك النعام، هذا راه كنقول ليه نعام انا، راه عنده واحد السمية اخرى راه ما سميتوش النعام، ولكن هو هذاك النعام. المهم السمية حنا اللي عارفين. تبارك الله، واحد الديكور فيهم زوين. هاد فيهم اللي لونه ابيض، فيهم اللي لونه رمادي. وهاي ديك الطريقة زوينه، دايرين فيه واحد ال design واعر بزاف. راهم باقيين مازال تما، راه كتير الصراحة هاد الحيوانات اللي شفتيهم في الواقع. والله الا واحد الشعور، واحد الشكل في شكل، والله العظيم. هاي سميتها الخوت ريا كبرى. راه قلت لكم واحد السميات عندهم راه الهربه، والله حتى الهربه. هنا الخوت الحمار الوحشي، اللهم بارك. اجي راه واحد الديكور فيه واعر، والله حتى راه كنقول لكم دابا ياك راه في الواقع راه في شكل، والله الا في شكل. انتم الخوت واحد الديكور فيه واعر بزاف، وحتى الحجم ديالو كيبان كبر من الحمير العاديين. هذه الخوت سميتها اروى. ها هي الاروى مكسله، راهي فين مكسلة تما. راهي الخوت دايرة تقريبا بحال داك ما عرفت سميتهم، داك الماعز اللي كيكون في الجبال. هنايا الخوت واحد النعامه اخرى، هادو كل واحدة منهم غادي نسميها سميه. هذه النعامه الحمراء، والله الا واحد الديكور فيهم الهربه. هذه نعامه حمراء، وتما هي واحد النعامه بيضاء. هذه ما عرفتش سميتها، ديك النعامه الحمراء حتى هي غتكون عندها شي سميه اخرى، حيت في شكال وحتى عينيهم مختلفين على العين ديال الاخرين. وراه هو تما داك البقر الهندي، هذاك اللي كيبانوا لك عند الهنود. وراهي تما هذيك ما عرفتش شنو هي، حتى هي هذه كتكون واقيلا حتى هي شي نوع ديال البقر ولا والله ما عرفتش شنو هي، حتى هي تكون شي بقرة هنديه ولا شي لعبه. ايوا عرفتي واحد ال taille عندها تبارك الله الخوت، راه اللهم بارك. هنا واحد الحوض كيما شفتوا، راه قلت لكم واحد ال design دايرينه في هذه الحديقة واعر. ها واحد الحوض هنا دايرين فيه فرس النهر، ما قدرتش نصورو مزيان. ها هو واحد جالس ولكن ما قدرتش نصورو مزيان. هنا يا خوت واحد التير اخر دايرين فيه هنا الزرافه. وهنا راهم واحد هادوما الغزالات صغار، هما هادوما الغزالات ديال المعقول، هذيك اللي قلت لكم في الاول، هذيك ما عرفتش واش غزاله ولا لا. هما هنا الغزالات وراهي الزرافه. عرفتي اللي كيهربني الخوت هي الزرافه، حاطين دايرين لها تما ممنوع الاطعام وما كايناش شي حاجة اللي ما عطاوهاش ليها. هنايا واحد البلاصة زوينة للناس اللي باغيين يتصوروا، واعر والله حتى واحد ال design فيها واعر اللي باغيين يتصور. هاي هنا شديتها عن قرب، عطاهم الماكله. هنا ديال اللاما، من بعدين على بنادم اللي صدق دافل علينا. هاي تبارك الله، اللهم بارك. هذا القرد القش الابيض ولا ما عرفتش سميتو. وعرفتي واحد راه واحد الحجم عنده راه صغير، والله العظيم راه كيبان لكم كبير بحال ما هكا. هادو كاش كيسميوهم الخوت؟ تيمون، تيمون، ها هو صغير. هنا ها هو داك تيمون عاوتاني. هنا الخوت هذا ما عرفتوش شنو هو، والله ما عرفتش، داير بحال سبحان الله شي حيوانات، اللهم بارك. الخوت راه هاد الحيوان والله ما عمري شفتو، داير بحال شي كلب صغير ولا داير بحال داك السلوقيات الصغار. هنا واحد ال cage كبير ديال القروضه. اش هاد القروضه؟ راه اللهم بارك، راه تبارك الله الخوت، والله الا دايرين بحال البشر، قسما بالله كنشوف شي حركات عندهم والله حتى بحال البشر. ها انتم واش ديتو هنا عن قرب، ما عرفتش هذا تا هو سميتو بالضبط، الفصيله ديالو ما عرفتش سميتو. ها هو المهم كامل كحل، ولا كيزيد يهربني الخوت هي بنادم كاتبين لهم تما. ها هي غتبان لكم واحد اللعيبة كاتبين لهم ممنوع الاطعام، يعني ممنوع تعطي دوك القرود شي ماكله، هي ممنوع اطعام الحيوانات. وهما القرود مادين يديهم وبنادم كيعطيهم في الماكله، هما كيعطيهم هنايا فريت. ترى الهربه الخوت والله تتموت بالضحك، وكيقصيو تما وسبحان الله وحدين عطاهم piment والله ما بغاو يقصيو، كيقصيو بطاطا فريت. هنايا الخوت هذا، وهنايا الخوت هنا كاين واحد ال cage كبير ديال هاد النمر الكحل، اش كيسميوه؟ هذاك اللي كان في دوك الرسوم باغيرا. ها والله مبارك، في واحد اللون واعر بزاف. هنايا الخوت كاينين هادو والله ما عرفت هما سمياتهم، راه عندهم واحد السميات معقدين. المهم دايرين بحال شي مشاش منقطين تا هما راه، ولكن رقباه الخوت راه كيبان لك بحال المشاش، اللهم بارك. كاينين هنايا في هاد ال cage كاينين واحد ثلاثة. كيقصيو في اللحومات. هنايا خوت هاد ال cage هادو ما عرفتش شنو هما، واش الثعالب صغار والله ما عرفتش شنو هما. ترى هاد الفيديو الخوت والله حتى الحماق تسطاو معايا. عندنا هنايا خوت كاين واحد الدجاجة راهي وراه واحد السلاحي في النينجا، راه واحد السلاحي تبارك الله تما. هادو ما عرفتش شحال يكون عندهم ف l'âge، ولكن باينة يكونوا كبار، هادو تلقى عندهم واحد 10 سنين الفوق. هنايا الخوت هما كاينين هنا هادوك الافاعي، راه كيبان لكم بحال السم ديالهم دايرينو في الدجاج، راه تبارك الله راه كبار. راه هادشي اللي شفتيه في الواقع راه في شكل والله الا في شكل. هنايا الخوت هاي واحد التيره كبيرة. وهنا الخوت احنا وصلنا واخيرا، هذه هي البلاصة اللي كتسناو فيها من الصباح، البلاصة ديال طيور الخوت، راه فيها تبارك الله شي فراخ، راه اللهم بارك. انا شي فراخ اول مرة شفتو. هما هنا كاينين نسوره الخوت اللهم بارك. لكن عرفتي النسور كنا كان عندنا في المغرب مطلوق الخوت، راه ماشي غيكحلوها الفراخ عندنا، راه غنكحلوها حنا براسنا. يباك شي دري خارج الزنقة جالس كيلعب تيطير. ترى تبارك الله عرفتي راه قداش هما الخوت، اللهم بارك والله الا اللهم بارك. هادو راه يهزو دري صغير والله الا يهزوه. هنايا الخوت راه كاين واحد الببغاء الفوق، عرفتي واحد الصوت فيهم راه كيفرقعوا الراس. هنا واحد المسرح ديال ال calopsitte الخوت، المسرح ديال ال calopsitte واعر، ولكن ال problème هو ما كيبانش ليكم الخوت دوك الصنادق اللي دايرين ليهم عشاش، داكشي هارب والله الا هارب. عرفتي كيبان لك بحال في البرية بحال في الطبيعة، دايرين لهم عشاش مقادينهم بحال تقول ديال الشجر محفور، داكشي واعر. هاد الطوير هذا تا والله ما عرفت سميتو الخوت، راه قلت لك شي فراخ راه اول مرة كنشوفو قسما بالله. هذا الخوت هو فيه تشيف واقيلا في الانترنت، ولكن ما عرفتش سميتو، غالبا كيتغدى على الحوت ولا شي لعبه. ها هما واحد الببغاوات صغار، عرفتي هادو راه تبارك الله واحد اللوين فيهم الخوت والله تبارك الله. لو كان شفتوهم واحد اللون كيبري تبارك الله، والله ما كرهتش الخوت كنا قلبنا هاد الببغاوات الصغار. ها هما هنا واحد الكوبله راهم جالسين كيحكوا لبعضياتهم، والله الا تبارك الله الخوت ما شاء الله. عرفتي فاش وصلت لهاد البلاصة عرفتي راه صافي راسي داخلية، ما عرفتش ما حيلتي نصور، ما حيلتي نبقى نتمنظر في دوك الفراخ، راه يبان لكم التصوير واخا هكاك عيان، حيتاش راه واحد المنظر واعر بزاف، خصوصا الموالي الكبار. راه هاد البلاصة راه ما يسخاوش يحيدوا منها. انا راه بقيت جالس فيها شي نص ساعة وانا واقف حداهم. ها هما هنا عندنا هاد العسكري هذا تبارك الله، راه عسكري اللهم بارك. شوف تبارك الله على الوينات يا الخوت، راه اللهم بارك. ها هو الخوت مكتوبة تما الارا العسكري اللهم بارك تبارك الله الخوت. والله الا واحد اللوينات فيهم الا زوينين قسما بالله. و تل les cages اللي دايرين فيهم الصراحة برافو، والله الا برافو. اول حاجة بعدا اللي شفتها هي النظافة، ثاني حاجة اللي شفتها هي ال cage واعر، مقادين لهم design بحال تقول في الطبيعة، يعني الفراخ ما لاقين حتى مشكل، وكيبانوا لي حتى الفراخ ناشطين تما، ما لاقين زعما حتى مشاكل. فراخ كيبان لك ناشطين تما، والماكله اللي ما شفتهاش ما عرفتش واش حاطين لهم ماكله، وحتى الماء ما شفتوش والله ما زعما ما ديتهاش معاه. اما بالنسبة لل cage ما عندك ما تقول فيه، داكشي واعر ناضي والله الا داكشي ناضي الخوت، وحتى المساحة واعرة، وحتى ال design اللي دايرين فيه قريب للطبيعة، حتى من الاعشاش حتى هما واعرين. وكاينين شي فراخ اللي كيبانوا لي واقيلا ناتجين تما. ها هما هنا دوك الببغاوات تبارك الله اللهم بارك تبارك الرحمن. شوفوا البلاصة فين حاطين الببغاوات، بلاصة اللي زوينة، وحتى الديكور اللي دايرين حداهم واعر. ها هما هنا اللهم بارك، ها هما اللهم بارك. هنا جامعين بزاف ديال الببغاوات، جامعين الكويكر في تقريبا جميع، ها هو الكويكر دايرين فيه هنا جميع، دايرين تقريبا تما مخلطين اخو، دايرين بزاف ديال الانواع ديال الببغاوات. شوفوا تما راه واحد الببغاء الاخر تا هو الفوق، هاي واحد الكوبله. صراحة صاري لهم داكشي دايرين واعر. تخيلوا معايا دابا الموالي عندك انت شي مسارح بحال هكا، والله يا خويا الحياة هي هادي صافي، ما اش باقي مازال باغي دير. راه تبارك الله والله العظيم تجلس واحد نبقى جالس نهار تما، نبقى جالس حداهم والله الا الراحة نفسية قسما بالله. ها هو الاكولي اللهم بارك، ببغاء الذرة من جميع الالوان ديالو، كاين هاد الشيبي وكاين داك الخضر. تبارك الله الخوت اللهم بارك. هنايا الخوت هادو ما عرفتهمش هادو شنو سميتهم هادو، والله ما عرفت سميتهم الخوت، ولكن راه فيهم واحد الديكور واعر كاملين حمرين وفيهم واحد الديكور اللي هارب بزاف تبارك الله اللهم بارك. الله الا اللهم بارك. والله الا الخوت خصكم ديروا شي زيارة تما تفرجوا في الفريخات، راه والله الا واعر، خصوصا الناس اللي عندهم شي مشاكل ولا شي حاجة وسيره تما جلس حدا هاد الفراخ والله تا بزاف. هما هنا جوج انواع ديال الببغاوات هما حاطينهم هنا تبارك الله. شوف على الوينات يا صاحبي، تا شوف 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 وفين تبان شي BM ولا شي طوموبيلات، ترى فين تبان شي انواع ديال الطوموبيلات، فين تبان شي BMW ولا شي لعبه. تا شوف تبارك الله، راه الموالي اللي غيفهمونا ترى اللهم بارك يا اخي. زويجات هادو كاملين تبارك الله اللهم بارك. ها هما هنايا واحد ال cage اخر، راه بزاف ديال les cages تما. هنا كاين الببغاء الافريقي، ها هو الخوت ببغاء الكابوني اللهم بارك. الببغاء الكابوني هو اللي كثير هنايا، خصوصا هنا كثير، وقيلا هو اللي ناتج عندهم هنا بزاف. دايرين فيه جوج مسارح ودوك جوج مسارح كاملين عامرين تبارك الله اللهم بارك. هانتوما هاد ال cage كامل عامر، وكاين cage اخر تا هو عامر. هادو واحد القروده في شكل، وسبحان الله الخوت راه اليفين، كيعطيهم بنادم ماكله كيجيو يهزوهم زعما ما قباح ما والو تبارك الله. في شكل اللون ديالهم والله الا تبارك الله اللهم بارك. راه الله الا شي حيوانات اللي اللهم بارك. سميتو السيميري، القرد السيميري. هنا الخوت هاد ال cage اللي هربني والله الا قشناه بالضحك الخوت. هاد ال cage فيه واحد القروده وسبحان الله عندهم بحال اللحية. شوف شوف كتبان لكم عندهم واحد اللحية، في واحد اللحية كبيرة، هو هذا كتبان لكم اللي بانت لكم مزيان، راه عندهم تبارك الله واحد اللحية طويلة والله الا سبحان الله العظيم الخوت. صافي الخوت هنا سالينا من ديك البلاصة ديال الحيوانات، جينا هنا هاد الاسطبل ديال العودان. ها هما كاين هنا واحد العودان صغار، هنا واحد العودة وتما الولد ديالها طايح، ما عرفتش واش ميت ولا ما عرفتش، المهم كيتنفس واش غير ناعس والله ما عرفت. وترى والله ما يجيو عندك الخوت وعيت فيهم والله، وبقيت جالس حنا بغيت نتصور معاهم والو. هنايا الخوت كاين هنا واحد الماعز، ها هما دايرين ليه واحد ال cage كبير تا هو، والله الا تبارك الله الخيرات اللهم بارك. ها هما داك الماعز وصافي. هنايا تلاقينا مع واحد الفروج وجرينا عليه صافي. هنايا خوت هبطنا مع هاد الهبطه، راه هاد الحديقة تبارك الله راه كبيرة والله الا كبيرة الخوت، راه تبقى غادي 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 تيضرب في رجليك. راه هما تما الالعاب داكشي واعر، الناس اللي باغا تلعب داكشي ناضي و design واعر، وضرب تما تصاورات زوينين. جينا لهاد البلاصة فيها عاوتاني واحد ال cage اخر ديال فيه اللبؤات وفيه راه واحد السبع، واخيرا شفنا شي سبع فايق واخيرا الخوت. شي الصراحة راه قلت لكم دايرين ليهم زعما بلايص واعرين وكيبان داكشي نقي زوين، داكشي نقي، و les cages حتى هما صارعينهم ديال انك تصورهم لعيبات، داكشي نقي نظيف داكشي واعر. راه هما شفنا واحد.